الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا ومرشدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وخير الأمور عظائمها وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ورأس الأمر الإسلام وعموده الصلاة وذروة سنامه الجهاد وأفضل الجهاد من قال كلمة حق عند سلطان جائر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وإن الإسلام يهدم ما كان قبله وإن الحج يهدم ما كان قبله وإن الهجرة تهدم ما كان قبلها والعمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وإنما الأعمال بالنيات وإنما لامرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الطهور شطر الإيمان والحمد لله تملأ الميزان وسبحان الله والحمد لله تملأان ما في السماوات والأرض